بنادم اليوم يزور أهله، بنادم اليوم يزور أهله، بالفرح والهنا يكملوا، بالفرح والهنا يكملوا، يطلب ربنا يغفر له إلا هو يدوم، وعلى النبي الشفيع نصلوا في نهار اليوم، زينوا نهار اليوم صحا عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. يا سعد من يفرح اليتيم، سعد من يفرح اليتيم، يرضى عليها ربي الكريم، يرضى عليها ربي الكريم، يكون لها أجر عظيم في نهار اليوم، غدا عند الله الرحيم يكون مرحوم، زينوا نهار اليوم صحا عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. مبروك هاد العيد علينا، مبروك هاد العيد علينا، وعلى ناس قسنطينا، وعلى ناس قسنطينا، يا صحاب بجاي الزينة وصحا عيدكم، زهيتوا اليوم وزهينا بالحباب كلهم، مزينوا نهار اليوم صحا عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. مبروك عيدكم ومزيان، مبروك عيدكم ومزيان، احبابي ناس في لمسان، احبابي ناس في لمسان، يا ولاد الجدار يا شجعان صحا عيدكم، تعيشوا دايم في الامان جميع كلكم.